عاش الناس قبل الدعوة المحمدية في جهالة وضلالة عندما توجهوا بالعبودية لغير الله، فعبدوا النار والحجر والبقر والشجر والشمس والقمر. جعلوا هذه المخلوقات في مقام السيد العظيم، ووضعوا أنفسهم في مقام العبد الذليل. الله أكبر في الأكوان والقدر، سبحان من أظهر التوحيد للبشر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم بشير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أعزائي متابعين قناة BM Soft أونلاين، موضوعنا اليوم هو قصة لداعية إسلامي مشهور. كان هذا الداعية في الماضي قسيسا وموسيقي مخضرم، إلى أن رزقه الله بالهداية وهداه للإسلام. وهذا الداعية الإسلامي المشهور بالشيخ يوسف ستيس، الذي كان قبل الإسلام باسم جوزيف إدوارد ستيس. أين ولد هذا الداعية؟ ولد جوزيف إدوارد ستيس في ولاية تكساس بأمريكا عام 1944، وهو من أسرة مسيحية كبيرة وعريقة. دخل المدرسة الابتدائية في مدينة هيوستن عام 1949، وانتظم في الذهاب للكنيسة. ولما أصبح بالغا ذهب لعدة كنائس متنوعة وتعرف على البوذية والهندوسية والدين اليهودي. وقام في عام 1960 بتدريس السقوط. وفي عام 1963 امتلك استديوهات في لورر بولاية ميريلاند، سماها استديوهات ستيس الموسيقية. وحصل على ماجستير في مجال الفنون في عام 1974. ثم بعد ذلك حصل على الدكتوراه في علم اللاهوت، وعمل كقسيس إلى جانب عمله كموسيقي مخضرم. وكان يمتلك مخزون يحتوي الكثير من البرامج التلفزيونية التي استخدمها بعد أن اعتنق الإسلام في عام 1991. إذن الشيخ يوسف اعتنق الإسلام في عام 1991، وكان اعتناقه الإسلام على يد مصري مسلم قضى شهرين معه في منزله. ولم يسلم هو فقط، بل أسلم مع جوزيف زوجته ووالده وزوجة والده أيضا. وتعلم جوزيف اللغة العربية والدين الإسلامي من أول إسلامه حتى عام 1998، وتعلم هذا في مصر والمغرب وتركيا. غير جوزيف اسمه بعد إسلامه ليوسف، وساعد الكثير في الدخول للدين الإسلامي على الرغم من العقبات والمشاكل التي تعرض لها يوسف ستيس. فمن عادته الكلام والمزح والمرح حتى يدخل كلامه القلوب قبل العقول. وعمل ستيس كمذيع للبرامج الإسلامية وللحفلات والمناسبات الإسلامية الهامة. تولى منصب مندوب لمؤتمر قمة الأمم للسلام والزعماء الدينيين. وكان شيخ الاتحادية بأمريكا
مدة 6 سنوات من عام 1996 إلى عام 2000. أسلوب الشيخ يوسف في المحاضرات جعله محبوبا لكل من سمع كلامه من مختلف الأديان، فهو يستطيع التعبير عن رسالة الإسلام بكلمات إنجليزية بسيطة ومعبرة عن المعنى، فبالتالي كان من السهل فهم كلامه وخطبه فيما يتعلق بشرح القرآن الكريم وكل ما يخص الإسلام من تعاليم وأسس. أسس الشيخ يوسف ستيس أول قناة إسلامية أمريكية باللغة الإنجليزية تعمل على مدار اليوم أي 24 ساعة، يمكن متابعتها عن طريق شبكة الإنترنت والبث الفضائي للقناة. وعندما سئل الشيخ يوسف ستيس لماذا دخل الإسلام، لماذا أسلم، كيف كانت إجابته؟ قال أن كل شخص يولد مسلم، ولكن يختلف كل شخص عن الآخر ويتأثر بما حوله من طرق التفكير المتنوعة. وقال أيضا لقد أجاب الإسلام عن كل أسئلته التي كانت تدور في عقله قبل دخوله الإسلام. فمن ضمن هذه الأسئلة كان دائما يسأل نفسه لماذا خلقنا ومن هو الله وغيرها من الأسئلة، حتى أن جاءت الإجابة من الإسلام، وجاء الإسلام يجيب على جميع تساؤلاته ويحيطه بالحب والسلام والتفكير السليم للأمور. ولقد كرم الشيخ يوسف ستيس في يوم 8 أغسطس عام 2012 بصفته الشخصية الإسلامية العامة في حفل جائزة القرآن الكريم الدولية بدبي. وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بضغطة اشتراك، سبسكرايب أو ضغطة إعجاب، لايك، بالإضافة إلى تعليقاتكم الكريمة لنا. ولا تنسوا زيارة مدونة bmsoft.wordpress.com. وبدعمكم نستمر وبكم نغتني ونكبر، وإلى لقاء آخر إن شاء الله.